لا تزال طبول الحرب تقرع في روسيا ضد أوكرانيا، حيث يواصل الرئيس فلاديمير بوتين التهديد بغزو أوكرانيا بحشود عسكرية ضخمة بالقرب من الحدود، حيث جمعت موسكو أكثر من 100,000 جندي بالقرب مع حدودها مع أوكرانيا مع تدفق المزيد من الشرق الأقصى، وخصوصا بعد فشل المحادثات مع أمريكا وحلف الناتو. كما نشرت روسيا أسلحة وأنظمة هجومية على مسافة قريبة من أوكرانيا، بما في ذلك دبابات القتال الرئيسية ومدافع الهاوتزر ذاتية الدفع ومركبات قتال المشاة وأنظمة إطلاق الصواريخ المتعددة وأنظمة الصواريخ البالستية قصيرة المدى المختلفة. قبل البدء بالفيديو لا تنسى عزيزي المشاهد الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإعجاب. مشاهدة ممتعة. القوة العسكرية للطرفين. روسيا هي ثاني أقوى دولة في العالم بعد الولايات المتحدة الأمريكية، حيث تتمتع روسيا بقوات عسكرية كبيرة من حيث الأفراد والعتاد العسكري. وكما هو واضح أمامكم في هذه المقارنة، فإن القوات الروسية العسكرية هي أضعاف القوات العسكرية الأوكرانية، مما يجعل الصمود أمامها أمر أشبه بالمستحيل. ولهذا دعونا ننتقل لسيناريو الحرب بين الدولتين. مشاهدة ممتعة. بدايات الهجوم الروسي. بعد حشد روسيا لأكثر من 100,000 جندي على الحدود الأوكرانية، قام كل من أمريكا والناتو بزيادة الدعم المقدم لأوكرانيا، مما شجع كييف التي انتهجت منهج قمع الفصائل الانفصالية الموالية للروس في دونباس. كل هذا زاد من قلق روسيا التي تعتبر أوكرانيا بالأساس كحديقة خلفية لها من إرث الاتحاد السوفيتي، ولكنها تمردت عليها. فبعد أن قامت روسيا بإخضاع الجبهات الداخلية، التفتت لغزو أوكرانيا. الاستعداد للحرب. حصنت أوكرانيا دفاعاتها على طول خط المواجهة بزرع الألغام وحفر الخنادق لمنع التقدم الروسي، كما قامت بقصف الانفصاليين الموالين لروسيا بشدة في محاولة لتحييدهم قبل المعركة. هذا الأمر أغضب روسيا التي اعتبرت ذلك بمثابة إعلان حرب، وكانت هذه فتيل أو شرارة الحرب. في هذه الأثناء قامت أوكرانيا بإعلان النفير العام في البلاد وحشد الجيش على طول خط المواجهة الجنوبية والشرقية مع الروس ابتداء من القرم وحتى تشيرنهيف. الكماشة. قامت روسيا بهجوم شرس وعنيف بالطائرات الحربية والمدافع على طول الجبهتين الشمالية الشرقية والشرقية الجنوبية، ولكنها لم تطلق ولا طلقة واحدة على الجبهتين الشمالية والجنوبية، وذلك لخطة محكمة رسمتها لإيقاع الأوكران بالفخ. وبالفعل فقد ألحقت هذه الهجمات أضرار كبيرة على الجبهة الأوكرانية التي بدورها ردت بقصف مواقع الجيش الروسي وتمركزاته، كما قامت بتدمير عدة منظومات صواريخ روسية باستخدام المسيرات التركية برقدار. ولم تكتفي بذلك، فقد قامت بسحب أعداد كبيرة من جنودها المتواجدين على الجبهة الجنوبية لتعزيز خط المواجهة الشرقي، وكان ذلك عبئا على روسيا رغم أعداد الجيش الروسي الكبير. ولكن في الحقيقة هذا بالضبط ما كانت تريده روسيا، فقد قامت بالتفاف سريع على الجبهتين الشمالية والجنوبية من دون أن تسحب أي جندي من الجبهة الشرقية، وذلك بفضل التفوق العددي لها في الجنود، مما عزز فرص النجاح. الجبهة الجنوبية. في هذه الأثناء وعلى الجبهة الجنوبية فقد قسمت روسيا هجومها على جبهتين. الأولى القرم، فقد سيرت 50,000 جندي للدخول من هذه المنطقة وإحداث ثغرة وتشتيت قوى الأوكران. أما على الجبهة الجنوبية الثانية فقد قامت روسيا بإرسال سفنها الحربية لاحتلال ميناء أوديسا الأوكراني، والذي لم يستطعوا الصمود كثيرا بسبب قلة عددهم، بعد أن تم سحب الغالبية العظمى من الجنود لتعزيز الجبهة الشرقية. فقد حدث صدام عنيف بين البحريتين أدى إلى تدمير العديد من السفن الروسية، ولكن النتيجة كانت احتلال الميناء. وكان الهدف من احتلال الميناء الجنوبي هو الالتفاف على الجيش الأوكراني من الخلف وقطع الإمدادات التي كانت تصلهم بشكل مستمر من العاصمة كييف. الجبهة الشمالية. كانت الجبهة الشمالية هي الأكثر خطورة على الإطلاق، والتي لم يحسب الأوكرانيين لها حسابا. فبعد احتلال ميناء أوديسا خافت كييف من تطويق الجنود على الجبهة الشرقية وقطع الإمدادات عنهم، فقامت بإرسال التعزيزات التي كانت تحمي العاصمة لإنقاذ الموقف في أوديسا. ولكن الصاعقة الكبرى كانت عندما قامت جارتها بيلاروسيا بطعنها من الخلف، وذلك بالسماح للقوات الخاصة الروسية بالدخول من أراضيها باتجاه العاصمة كييف، وكانت هذه هي النقطة الأضعف والطريق الأقصر إلى قلب العاصمة، حيث أن الأوكرانيين قاموا بتحصين الجبهات على طول حدودهم مع روسيا، ولكنهم لم يهتموا كثيرا بالحدود مع بيلاروسيا لأنها لم تكن خطا للمواجهة، وهذا ما جعلهم يزجون بكل تعزيزاتهم إلى هناك، تاركين العاصمة بدون حماية أو بحماية لا تذكر على الأرجح. وزاد الطين بلة
إرسال قوات الحرس الخاص المكلف بحماية العاصمة إلى ميناء أوديسا. بعد الدخول الروسي السريع المدعوم بالغطاء الجوي، استطاع الروس احتلال العاصمة كييف، وهرب الرئيس الأوكراني إلى الدول الأوروبية طلبا للمساعدة. أما الجيش الأوكراني على الجبهات فقد انهارت معنوياته بعد أن تم تطويقهم بالكامل جنوبا من جبهتي القرم وأوديسا، ومما سرع في انهيارهم هو خبر سقوط العاصمة وهرب رئيس البلاد إلى الخارج، وهذا يعني تطويقهم من الجهة الشمالية أيضا، وهذا ما يسمى بفكي الكماشة. واجه الروس فيما بعد مقاومة لا تكاد تذكر في بعض المدن الأوكرانية المتبقية، ولكنهم استطاعوا القضاء عليها بالحديد والنار كالعادة. شكرا لكل من وصل إلى هذه اللحظة من الفيديو، فأنت تشجعني كثيرا لمواصلة المشوار وتطوير القناة والمحتوى. ولكي أشكرك بنفسي، ما عليك فعله هو كتابة كلمة تم أسفل الفيديو. وإذا أعجبك هذا الفيديو فأتمنى منك أن تضع لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس ليصلك كل فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.